السلام عليكم. ان شاء الله تكونوا بخير، لاباس عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نبداو نديرو الجهاز الهضمي، واللي هو لو سيستيم غاسترو انتستينال ولا لاباراي ديجستيف. طلبوها مني بزاف، على بالي راح نديركم عليها ملخص صغير ان شاء الله يعجبكم كيما الدروس اللي درناها من قبل. برك كالعادة عاونونا بجيم وتعليق بعد نهاية مشاهدة الفيديو، وان شاء الله يكون يعجبكم. نبدأ بسم الله. كالعادة ديما نبداو بالانتروديكسيون على لاباري ديجستيف ولا لو سيستيم ديجستيف ولا لو سيستيم غاسترو انتستينال. قالك notre système digestif, comme toutes les autres systèmes de corps humain, non est indispensable pour vivre. واش معنى هذه؟ قالك لو سيستيم ديجستيف يعني هذا سيستم هو كيف جميع الأجهزة اللي موجودة في جسم الإنسان تاعنا، كما سيستم ريسبيراتوار، كما سيستم كاردياك، كامل ما نقدروش نعيشو بلا بهم. indispensable pour vivre يعني ما نقدروش نعيشو بلا بهم. Il a pour fonction de composer les aliments en substances simples peuvent être absorbés dans la circulation sanguine. يعني هنا واش خدمته لو سيستم ديجستيف؟ قالك باش الخدمة تاعو باش يخدم واش يدير يكومبوزينا لي زاليمون، يعني هو يقسم ولا يبسط الشيء اللي ناكلوه. كما نعرفو حنا ناكلو الأغذية بزاف اللي فيهم بروتينات، غلوكوز بكامل المكونات تاعو. هو المهمة تاعو تاع السيستم ديجستيف هذا يقسم ويفكك هذه المركبات باش يقدر الجسم تاعنا يقدر يابسوربها، يقدر يمتصها ويديرها في الدورة الدموية تاعنا اللي منها يروح للجسم كامل تاعنا. وبالطبع يعني كي تروح في السيستم سيركيلاسيون سونغين بو اتر ensuite acheminé jusqu'aux cellules، يعني بين من الخلايا من الدورة الدموية تاعنا يروح مباشرة للخلايا تاعنا. تاني également chargé d'aliments et les déchets. من المعروف انه الجهاز الهضمي تاعنا فيه الامعاء الدقيقة والامعاء الغليظة اللي هي تشارجي البقايا الفضلات اللي تبقى من عملية الهضم، وبالتالي من أمعاء ليزانتيستاغرال اللي هي الأمعاء الدقيقة إلى الكولو اللي هو الماء الغليظ، ومن ثم لاريكتوم ثم لانيس ثم الطرح تاع هذه اللي ديشي خارج الجسم تاعنا. بطبيعة الحال لو تيب ديجستيف هذا فيه ديزاناكس هذو هما كيما لي غلوند ساليفير الغدة اللعابية، لو بنكرياس، لو سيستم بيليار اللي هي المرارة، سوري غوليي او تيب ديجستيف، يعني مربوطين بالتيب ديجستيف يطرحوا فيه العصارة تاعهم واللي يساعدونا في الهضم. يعني كامل هذو الملحقات يساعدوا التيب ديجستيف تاعنا في الهضم تاعو. وفي الأخير يقولك توت برودوي دي سبستانس إسونسيال ا ان بون ديجيسيون، معناتها كل هذه لي زاناكس ولا تيب ديجستيف تاعنا باش يحقق لنا هضم جيد لهذه المواد ولا الأطعمة اللي رانا ناكلوهم، باش يكون عندنا هضم جيد والجسم تاعنا يستفاد من كل شيء يهضمه. دونك نفوتو لشيء آخر. بعد ما كملنا مع المقدمة تاعنا وعرفنا أهم المكونات ولا نظرة عامة على لو تيب ديجستيف، عندنا درك انتروديكسيون. درك ندو نظرة عامة على لاباراي ديجستيف تاعنا واش تخدم. يقول لك لاباراي ديجستيف كي سيتون دون لا بوش الانوس، يعني لاباراي ديجستيف تاعنا تبدا من الفم حتى المخرج تاع الجهاز الهضمي تاعنا. permet l'ingestion de nourriture، يعني هضم المواد الغذائية اللي رانا ناكلهم. sous dégradation en 1000 nutriments processus appelé digestion، يعني تحويل هذه ولا تفكيك هذه المركبات اللي رانا ناكلوهم يسموه الهضم. ومن بعد مورا الهضم واش يكون كي نلحقوا الامعاء الرقيقة اللي هي الانتستاغرال، يقول لك l'absorption des nutriments dans le sang. نحبسو هنايا l'absorption des nutriments
دون لونسون معناتها امتصاص هذه المركبات اللي تم هضمها، يتم امتصاصها وطرحها في الدم من أجل نقلها إلى الجسم تاعنا. وفي الأخير عندنا الإليميناسيون دو l'organisme دي بارتي انتيجيسيون. مش معناتها طرح من الجسم تاعنا لي بارتي، يعني الأجزاء اللي بقاو ما يقدرش الجسم تاعنا يهضمهم، أو كما نسميهم الفضلات، هذو يتم طرحهم خارج الجسم تاعنا باسكو ما يقدرش الجسم تاعنا يهضمهم. دوك نروحو المراحل التيب ديجيستيف تاعنا كي يخدم. يعني لانجيسيون واش كاين؟ عندنا بروسيسوس دو ديجيسيون، يعني لانجيسيون واش عندنا فيه هذه؟ عندنا انتروداكسيون دي زاليمون دون لا بوش، يعني ان اول حاجه باش يبدا التيب ديجيستيف تاعنا يبدا ندخلو الماكله تاعنا في الفم تاعنا، وبعدها يتم المضغ مع لي غلوند ساليفير اللي هي اللي دير اللعاب باش يتم الهضم الجيد ليها. لو موفمون دو لا نوريز دو لا نوريتور لو لونغ دو تيوب ديجستيف. وبعد عندنا تحرك هذه المواد اللي تم يعني إلهامها أو أكلها عن طريق الفم تفوت في لا تيوب ديجستيف تاعنا. ومن بعد لا ديجيسيون لحقنا على الهضم. واش عندنا في الهضم هنا؟ l'ensemble des transformations consubstances les aliments pour permettre l'utilisation à leur substance nutritive par l'organisme. هي مجموعة من التحولات اللي تحول الأغذية تاعنا باش الجسم تاعنا يقدر يستخدمها، يعني يفككها باش الجسم تاعنا يقدر يديها. واش هي الأورغان أو العضو اللي يساهم في عملية الهضم لا ديجيسيون؟ كما نعرفه هي المعدة، هي اللي تساهم في هضم هذه الأغذية وتحويلها وتفكيكها، اللي من بعدها راح ترسلهم للانتستاجرال اللي هي الأمعاء الدقيقة، ومن ثم تكمل المرحلة تاعها. درك واش دير المعدة تاعنا؟ ترانسفورماسيون شيميك. عندنا ريدويزون لي موليكول كومبلكس او موليكول بلو سامبل. واش معناتها تحول لنا المواد المركبة ولا المعقدة إلى مواد مبسطة بمساعدة آلات سبستانس شيميك سيكريسي بار لا غلوند ديجستيف، بمساعدة بعض المواد ولا الإنزيمات التي تطرحها الغدة الهاضمة. معناتها الغدة الهاضمة يطلع لنا هذيك الإنزيمات والمواد اللي بها التحول من مواد مركبة إلى مواد بسيطة الأغذية تاعنا. هذا يسموه التحول الكيميائي. معناتها بعد التحول الكيميائي عندنا تحول واحد آخر اللي هو درك نشوفوه. عندنا التحول الآخر اللي كنا نحكو عليه اللي هو لا ترانسفورماسيون ميكانيك. واش معناتها براسار لا روجير بريباري او ترانسفورماسيون شيميك. معناتها الانقباضات اللي تحدث في المعدة التي تساعد على هضم الأغذية، وبمساعدة يعني لي ترانسفورماسيون شيميك مع لي ترانسفورماسيون ميكانيك يعطونا مواد مبسطة سهلة للامتصاص من طرف الانتستاجرال اللي درك نفوتو لها من بعدها. درك لحقنا المرحلة l'absorption اللي هي الامتصاص، يعني بعد ما نديرو لانترودكسيون دي زاليمون دون لا بوش، من بعد لي موفمون تاعها لي نوريتير دون لو تيب ديجستيف اللي تهبط لنا من الفم المريء ومن بعد حتى الاستوماك تاعنا. المريء اللي هو ليزوفاج صافي الفم تاعنا، ومن بعد ليزوفاج، ومن بعد الاستوماك. كي تلحق الاستوماك يصرى لها لا ديغراداسيون، يعني نفكو المواد المركبة إلى مواد مبسطة، تفوت الانتستاجرال. وما ننساوش ثاني لي زاناكس اللي حكينا عليهم كيما البنكريا بليس لا فيزيكول بيليار اللي تساهم في إفراز العصارات. هذه العصارات تاعها هذيك تساهم أيضا في تفكيك وهضم الأغذية اللي كليناها. دونك قالك في l'absorption هو لو باساج دو لا نوريتير digérée de le tube digestif au système cardiovasculaire. صحيح قالك l'absorption هو تحول ولا انتقال هذه المواد اللي كليناها ولا الأغذية اللي تم تفكيكها
الى مواد مبسطة يتم الانتقال تاعها من سيستم تيب ديجستيف، يعني من سيستم الجهاز الهضمي الى سيستم كارديوفاسكولار، واللي هو النظام الدموي تاعنا، يعني الدورة الدموية تاعنا. اي او سيستم ليمفاتيك بطبيعة الحال هو اللي يساهم في التبادل الخلوي اون في دو لا ديستريبسيون اون سيلولار، اللي في الاخير من كارديوفاسكولار للسيستم ليمفاتيك اكيد راح يكون النهاية تاع المواد هذه ولا المغذيات هذه المبسطة الى الخلايا تاعنا باه يستخدمها الجسم تاعنا. ومن بعد عندنا راديفيكاسيون اللي هي كيما قلنا طرح المواد الغير ولا الفضلات التي لم يتم هضمها ولا التي لم يتم أو التي لم يتم تبسيطها يتم طرحها عن طريق نهاية لو تيب ديجيستيف تاعنا اللي هي من الريكتوم حتى الانيس. دوك نروحو لا ستركتور دو تيب ديجيستيف منين يتكون. قالك لو تيب ديجيستيف ايتان تيب كخو معناتها فارغ من الداخل كي ساتون دو لا كافيتي بوكال، يعني يبدا من الفم تاعنا الانيس حتى الاخر شي في الجهاز الهضمي تاعنا اللي هو الانيس. ابارتير دو لوسوفاج اللي هو المريء. لا باروا ديجيستيف كومبوزي 4 كوش، معناتها لا باروا تاع التيب ديجيستيف تاعنا كامل فيها 4 أغشية ولا 4 طبقات. كومبوزي 4 كوش اللي هما 4 كوش كونسونتريك كي سون دو نو ادو، معناتها من الداخل الى الخارج عندنا لا ميكوز، لا سوميكوز، لا ميسكولوز الى الفونتيس. معناتها التيب ديجستيف تاعنا يغلفه 4 طبقات. لا ميكوز ديما نلقاو لا ميكوز اللي هو المخاط اللي هو بار اكزومبل كون تدخل يدك فمك وتنحي شوية من الغشاء هذاك اللي برا، هذاك هو يعتبر لا ميكوز. لا ميكوز هو المخاط اللي يغلف لنا الجهاز الهضمي تاعنا، يعني الانبوب تاع الجهاز الهضمي تاعنا، يعني من الفم، اللوزوفاج اللي هو المريء، ليستوما، لي زانتيستاغرال، الكولون، ريكتوم، لانيس، هادو كامل يغطيهم لا ميكوز. ومن بعد يجي موراه لا سو ميكوز، ومن بعد لا ميسكولوز، ومن بعد لادفونتيس. دوك نشرحوهم في الرسم البياني تاعهم ونعرفو كل طبقة وين جاية. دوك نشرحو الطبقات اللي كنا نحكو عليهم. عندنا لا ميكوز. لا ميكوز هي لا كوش لي بلو سوبرفيسيال على بارتي دو تيب ديجستيف. واش معناتها هذه؟ معناتها لا ميكوز هو الغشاء الاول اللي يغطي واللي يبطن الجهاز الهضمي تاعنا، يعني يكون على برا خارجي. لا سوميكوز قالك لا سوميكوز هو لا فورمولا تيسي كونجكتيف لاشي كونتيان لي فيسون اي لي نيرف، هو اللي يجي بعد لا ميكوز ويكون فيه الأوعية الدموية والأعصاب كيما راكم تشوفوا في الشكل، هو اللي يجي بعد لا ميكوز، يعني يجي بعدها ديريكت بعد لا ميكوز تاع يعني الغشاء الخارجي، ومن بعد يجي هو الغشاء اللي بعدها يجي داخلي. ومن بعد عندنا لا ميسكيلوس اللي هي بطبيعة الحال من الاسم تاعها باينة بلي لي ميسكل كونتيا دو كوش ميسكيلار اللي هي العضلات الملساء. انترن سيركيلاتوار تكون دائرية، اي اكسترن ليغونتير اللي تكون على شكل كيما نقولوا ليفية. هذا فيما يخص لاكوش ميسكيلوس كيما راهي تبان في الصورة، 2 طبقات لا ميسكيلوس اللي راهي عليها بالدائرة في الرسم البياني الموضح في الصورة. ولا ميسكيلوس هي اللي تساهم في الانقباضات تاع التيب ديجيستيف تاعنا، كيما باش الأغذية تاعنا تهبط من الأسوفاج اللي هو المريء، مش تهبط غير وحدها عفوا ماهيش تهبط غير وحدها، لازم عن طريق الانقباضات التي تتم في هذه العضلات هي التي تساهم في التنقل التحوتاني في ليزانتيستاغرال ولا الكولون. الأغذية هذه كل المركبات ولا الفضلات اللي راهي تمر فيها ماشي غير وحدها، لازم تكون انقباضات هي اللي تساهم في مرور وتحرك هذه الأغذية عن طريق الجهاز الهضمي تاعنا، وفي النهاية تكون عن طريق حتى تلحق اللانيس ومن ثم تطرح خارج الجسم تاعنا. هذا فيما يخص لاكوش لا ماسكولوس واش هي الخدمة تاعها والمكونات اللي فيها كامل. درك نزيدو نفوتو لاكوش الاخرى واللي هي جاية على الخارج كامل اللي هي لادفونتيس.
L'adventice, la couche externe du tissu conjonctif لاش كوريكتومون لي غرو فيسون اي لي نيرف. هي جاية على الخارج وكما راكم تشوفوا في الصورة تحتوي على الأوعية الكبيرة والأعصاب. علاش تحتوي على الأوعية الكبيرة والأعصاب؟ باسكو هي اللي تغذي لنا الجهاز الهضمي تاعنا، يعني لو تيوب ديجستيف تاعنا. شكون اللي راح يغذيه؟ هي هذه الطبقة اللي تحتوي على الأوعية الكبيرة الشريانية بطبيعة الحال، اللي هي تجيب لها الأغذية، الأوردة اللي هي اللي تجي تترحم في كيما نقولوا باين الطرح تاعهم وين يكون كالعادة. درك نزيدو نفوتو كملنا مع المكونات تاع لي تيوب ديجستيف. قالك لي زورغان دو سيستيم ديجستيف سون بارتي اون دو غروب، لو تيوب ديجستيف اي لي غلاند ديجستيف. معناتها قالك الجهاز الهضمي تاعنا منقسم على زوج، على الجهاز الهضمي والغدد اللي الهضمية، ولا نسموهم الغدد اللي تابعة لي زانكس تاع الجهاز الهضمي تاعنا. عندنا لو تيوب ديجستيف كومبون واش يحتوي. عندنا لابوش اللي هو الفم، لو فارنكس اللي هو الحنجرة، لو زوفاج اللي هو المريء، ليستوما اللي هي المعدة، الانتستاغر اللي هي الأمعاء الدقيقة، لو غرو انتستا اللي هو الكولون أو المعي الغليظ. درك نفوتو للدوزيام بارتي اللي هو لي غلوند ديجستيف، الغدد الهضمية. عندنا لو غلوند ساليفر اللي هي الغدة اللعابية اللي متواجدة في الفم، واللي هي اللي تفرز اللعاب اللي به يتم تروية الأطعمة باش تكون سهلة للهضم. عندنا لو غلوند غاستريك اللي تفرز العصارة الهضمية اللي هي انزيمات المواد الهاضمة. عندنا غلوند انتستينال، الغدد انتستينال اللي هي الغدد اللي تطرح العصارات في المعي في الأمعاء الدقيقة عفوا. وعندنا البنكرياس البنكرياس هو البنكرياس. وعندنا لو فوا اللي هو الكبد كما تعرفوه اللي هو الكبد. هادو هما لي دو بارتي اللي مشاركين في لو سيستم ديجستيف. عندنا لو تيوب ديجستيف اللي هو الجهاز الأنبوب الهضمي اللي شرحنا واش فيه كامل، يعني بادي من الفم الحنجرة المريء الاستوما الانتستاغرال حتى لوغو انتستا. وعندنا لي غلوند الغدد المشاركة في الهضم اللي شرحناها دركا، واللي كما تعرفوا لي غلوند ساليفير، البنكريا، لي غلوند انتستينال، البنكريا والفوا تاعنا. درك نشوفو شويه الاناتومي تاع لي زورغان دو لا ديجيسيون. نبداو بالاعضاء اللي موجوده على اليمين. كما راكم تشوفوا عندنا لا غلوند ساليفير اللي هي الغده اللعابيه، عندنا لابوش اللي هو الفم عندنا لوزوفاج، عندنا ليستوما، عندنا لو بنكريا اللي هي البنكرياس، وعندنا النيس اللي هو اخر جزء في جسم الانسان. من الجهه اليسرى المقابله عندنا لو فارنكس اللي هو كما راه يبان هو اللي هو ديريكتومون مورا الفم اللي هي الحنجره. عندنا لو فوا كبد سي بيان سور فيها الدولوب كما راكم تشوفوا لي غرو لوب و لي بتي لوب. عندنا من بعد الفيزيكول بيلير اللي هو الجزء الصغير الاخضر هذاك. عندنا الانتستاغرال اللي هي الامعاء الدقيقه. وعندنا لي غرو انتستا اللي هو الكولون. هذا فيما يخص نظرة بسيطة على الأجزاء التابعة لزورغان دولا ديجيسيون المشاركة في الهضم ولا أعضاء الجهاز الهضمي تاعنا. نتمنى يكون الفيديو بسيط ونتمنى يكون عجبكم. أي ملاحظات أي استفسار خلونا تعليق باش نقدروا نعرفوا واش كاين شا مكاش، شتاهرين الحوايج اللي نقدروا نزيدوهم، شتاهم الصوالح اللي نقدروا نزيدوهم تاني ولا نقصوهم ولا نعدلوهم ولا ما باليش واش. دمتم سالمين ومع السلامة. دعوة الخير، جيم وتعليق وشكرا لكم. واللي مش ابوني ويفعل الجرس بس كي نحطوا فيديوهات ولا ملخصات كيما هادو يجيك تنبيه باللي رانا حطينا حاجة كيما هاك. وشكرا لكم وربي يحفظكم. مع السلامة.